بعد كده تريز، وده تريز ده هو كان الموديل الاعقد. وتريز هو يعني احد العلماء الروس اللي هو كان بيشارك في تسجيل براءات الاختراع للابحاث ايام الاتحاد السوفيتي. فهو كان يعني بينطلق، يعني هو جمع كل الابحاث اللي تم تسجيلها، حوالي 40,000 ورقه بحثيه، وعمل ابستراكشن. هي الابحاث دي بتدور حوالين ايه، فطلع 40 رول كلها هي اللي بتكون سبب في الانوفيشن. وهو كان بيقول ان اي مشكله لابد ان احنا نعمل ابستراكشن للبروبلم، وبعدين نحلها، وبعدين نقدم حل للسبيسيفيك بروبلم بتاعتنا. الموديل بتاعه كان من اهم ما يميزه ان هو ركز على ما يسمى ان احنا نميجر الانوفيشن. ودي نقطه مهمه جدا من النقط اللي احنا عايزين نعلمها. انا عارف ان الكلام كتير، بس دي من النقط اللي احنا عايزين نركز عليها، ان احنا عايزين ان احنا نميجر الانوفيشن ايدياز بتاعتنا، لازم تكون باستخدام كوانتيتيف ميجر، وهو اللي احنا عايزين نركز عليه الايدياليتي. والايدياليتي دي اللي هي المثاليه، قياس المثاليه. يعني احنا لازم نشوف هو ايه البنفيتس المتحققه، وايه الكوست بتاعتها، وايه الاضرار بتاعتها. فدايما لازم يكون عينينا على كده، عشان احنا واحنا بنكمبير بتوين الانوفيشن بتوين ايتش اذرز. يعني لو غنيم عمل انوفيشن بنسبه 200% واحمد عمل انوفيشن بنسبه 150%، فغنيم هو اللي هيكسب، مش ان غنيم عمل انوفيشن لوحده واحمد عمل انوفيشن لوحده. فدايما لازم يبقى فيه كوانتيتيف ميجر للانوفيشن. دول طبعا ال 40 تول اللي عملهم تريز، اللي عملتهم نظريه تريز. وطبعا هي كانت بتتكلم يعني على افكار كتيره، هتلاقوا في جزء منها مطبق في السوفت وير. يعني احنا لو بصينا لفكره السيلف سيرفيسنج اللي هي رقم 25 دي هتلاقيها متطبقه. انت في الاي كوميرس سوليوشن انت عامل سيلف سيرفيس. في الشوبس الكبيره هي بتعمل سيلف سيرفيس، دي بتخلي العميل بيشعر بالاريحيه ان هو اللي بيخدم نفسه، وانت بتقلل الاوبريشنال اوفر هيدز. طبعا هي في تريز كان يعني ماشي في اسبكتس كتير، لان هم كانوا بيشتغلوا في مجال ابحاث الفضاء، في حاجات الكيميكالز، في حاجات المعادن. تم الاستعانه بالموديل بتاعه في مجال التكنولوجي يعني مؤخرا. يعني هبقى اسيب لكم ان شاء الله لينك لشرح الادوات كامل، لان طبعا يعني مفيش وقت كافي ان احنا نقدر نشرح التولز دي مشروحه بالكامل، فيما يعني يمكن عمل فيتنج ليه في السوفت وير. ده مثال كده، تخيلوا كده لو احنا عايزين نقيس بقى الايدياليتي، المقص ده احنا كده عملنا دبليكيشن للمقص من يعني بخلاف المقص العادي. فتخيلوا قمه البرودكتيفيتي بتاع المقص ده لو هيجي يقص الحاجه في المطبخ. ممكن الايدياليتي توصل لكام اكوردنج للدبليكيشن اوف الاسلحه اللي احنا حاطينها. فده تقريبا يعني لو 5 يبقى 500%، لو 2 يبقى 500 يبقى 200%. فدايما بنقيس الايدياليتي للافكار. تصوروا كده الفكره دي في الويلز. الراجل ده عنده ويل من مربع، وفي واحد بيساعده في ان هو يديله ويل مدوره. تصوروا كده يعني يعني الديستانس اللي هيقطعها قد ايه لو ماشي بالعجل ده، والديستانس اللي هيقطعها قد ايه لو ماشي بالعجل ده. فدايما نقيس يا جماعه ونستخدم الايدياليتي، ويبقى عندنا كوانتيتيف ميجر ان احنا نقيس الايديز. طيب هو ايه بقى اللي يعتبر انوفيشن معانا، وايه اللي ما يعتبرش انوفيشن؟ لو انت قدمت حاجه بتاكسيد الاكزيستنج مور ذان 15%، يبقى انت كده دخلت في مرحله الانوفيشن. ما قبل ال 15% لا يصح ان احنا نطلق عليه انوفيشن. وطبعا ده بتختلف في بيختلف من حكومه لحكومه، انها ممكن تعلي الليفل ده او تقلله، وممكن توجهه في دومينز مختلفه في خدمه الوطن. يعني طيب هو تريز مطبق فين؟ مطبق في كل الانتربرايزز دي، يعني في الريسيرش سنترز اللي في العالم كلها. هنبص نلاقي مجالات مختلفه، في الاوتوموتيف، في الاويل اند جاز، في الالكترونكس. بتتبنى تريز از انوفيشن موديل
انها بنت البروسيس بتاعت الانوفيشن والريسيرش بتاعتها upon TRIZ.